لا. لا. وانت؟ لا لا، انت يضرب. لا لا، هادو ماهمش باغيين يسرحونا. لا، هادو ماهمش باغيين يسرحونا، باغيين نتبريماو في الجامعه. لا باينه، باغيين نتبريماو في الجامعه. قسما بالله العلي العظيم، والله لا حكمت على crise. جيب مفتاح، حكمت على crise. ça y est ça y est، تكون بلعوا ان شاء الله. ça y est ça y est ça y est، تكون بلعوا ان شاء الله. ça y est ça y est. Même si بعدو نريفيزو نحلو قاع لي في جديدي، حاسبين وحنا فاهمين، mais دايما في l'examen حاصلين. Chaque année c'est la même fin، réviser والناس مصيفة، copiage ما نفع في والو، باغيين غير نبدعو. اليوما افيشو قاع les notes غير بال zéro، c'est pas grave، ما تزعفوش، نتلاقو في ال rattrapage. Chaque année c'est la même fin، réviser والناس مصيفة، copiage ما نفع في والو، باغيين غير نبدعو. كنت موجد روحي بعد ندير في les efforts، mais في la fin حشيتوها لي، yeah. ما بقاليش بزاف ونبلع هاد العام، زيدني نص نقطة أستاذي. السلام عليكم استاذ، j'espère que راكم bien. انا نقرا عندك في ال TD وخصني juste نص نقطة باش نبلع. استاذ، الله يفتح عليك. اه والله ما كان كيفاه. يا ودي استاذ، حمبوك شوف كي دير استاذ. روح روح rattrapage مور 15. استاذ استاذ، انا كنت مريض بالكورونا، c'est pour ça ما حضرتش les TD. حمبوك شوف كي دير. بعدي. استاذ. بعدي. يا استاذ استاذ، هاي صح، معليش تدخل rattrapage. Chaque année c'est la même fin، réviser والناس مصيفة، copiage ما نفع في والو، باغيين غير نبلعو. Chaque année c'est la même fin، réviser والناس مصيفة، copiage ما نفع في والو، باغيين غير نبلعو. نتلاقو في ال rattrapage، نتلاقو في ال rattrapage، نتلاقو في ال rattrapage، نتلاقو في ال rattrapage. Voilà, merci, hein. Bah oui, on est là, ouais, tu connais, hein. سرحونا. أيا. سرحونا، ايوا سرحونا، الله يفتح عليكم، انا طولنا في الجامعه. ايوا سرحونا، الانسان يروح يدير شغالات اخرين. من فضلكم سرحونا، merci beaucoup. يا السلام عليكم l'équipe، j'espère راكم bien. Merci beaucoup pour المشاهده، ما تنساوش ديروا j'aime وتابونوا في la chaîne YouTube. Merci pour sponsor اللي عاوننا باش نديروا هذا الفيديو اللي هو كازامي. كازامي c'est une société 100% algérienne، ce qui est bien فيها ce que ما فيهاش l'huile de palme. Ça c'est pas c'est bien parce que c'est pas cancérigène. Donc voilà, n'hésitez pas باش تسيبورتوهم l'équipe، aussi n'hésitez pas باش تبارطاجوا la vidéo #سرحونا.